الشيخ يقول هذا السائل عند أداء العمرة أحسن الله إليكم، ما القول الصحيح في إهداء ثواب الأعمال من الاستغفار وما الحكم في ذلك؟ الأضحية إن كانت وصية في كل سنة يلزم هذا عملا بالوصية، أما إذا كانت تبرعا السنة نعم أن تكون في كل سنة، هذا هو السنة، ولو تركها فلا شيء عليه، لكنها سنة مؤكدة ويكون ثوابها له ولمن نواه من الأحياء والأموات أولاده وغيرهم. نعم. له فقرة أخرى يقول فضيلة الشيخ: هل يشترط أيضا في حاج الذبيحة أن تكون التسمية عليها باللغة العربية وكذا؟ أنا أرافقه في المستشفى وهو منوم منذ شهر ويقلق إن ذهبت إلى المسجد لصلاة الفريضة، لذا يأمرني الشيخ أن أصلي، فهل أقدر أن أكون صلاة الجماعة في المسجد؟ सरदार चिपड़ सकता है, सरदार झूक सकता है। हमको यहाँ पर बिल्कुल शरत करता है। मेरे पास वीडियो पड़े हैं तुम्हारे, सब लोग के वीडियो पड़े। اللهم إني أسألك أنا أرافقه في المستشفى وهو منوم منذ شهر ويقلق إن ذهبت إلى المسجد لصلاة الفريضة، لذا يأمرني الشيخ أن أصلي، فهل أقدر أن أكون صلاة الجماعة في المسجد؟ الله